Sen anlat Karadeniz. اليوم اجت لعنا الأنسة الجديدة. حلو كتير هالخبر. الأنسة حلوة كتير، هي من أول يوم حبتني. لأنك ولد بتنحب وحلو. يلا حبيبي بنحكي بعدين بالموضوع، نام هلأ اتأخر الوقت، لازم تفيق بكير. تصبح على خير يا عمري انت. تلاقي الخير أمي. دخيله. مراد، لك وين رحت يا أخي؟ آخ منك، ليش هيك عملت؟ يا ترى وين موجود هلأ؟ لك مراد، عم تسمعني؟ يا ربي وين بدي لاقيه هلأ؟ يا ربي مراد، وينك أخي؟ مراد عم تسمعني؟ ارجع أخي الله يخليك. أنا رح أشوف أمي بالإذن. هيك الستات المكياج وتظبيطه أهم شي عندن وبياخد وقت معهم. المحافظة على الشباب شغلة مهمة كتير عند الكل. الإنسان دائما هيك لما بيكبر بيشتاق لشبابه، بس هلأ مثلا لا مرجاني ولا ملك محتاجين هالاهتمام كله، مزبوط؟ شوفوا جمالها ما شاء الله، شوفوا كل هالجمال. إن شاء الله ما تقطم. أنا أمي. بنتي، اختك هزام برا، طلعي شوفيها. يلا حبيبتي لو سمحتي. طيب وهداك؟ عادي بقله بعتك بتاكسي على البيت لأنه معدتك وجعتك. انتي طلعي شوفي اختك ولا تطولي، اتفقنا؟ ترجعي على البيت قبل ما نوصل، وقولي لهوليا تخبره انك بالحمام اذا اتصل. اهم شي ترجعي قبل ما نوصل، ماشي؟ يلا بنتي. يا روحي يا مراد، من وين عم تطلع هالمشاكل؟ أصلا الحق على أخواته الكبار، هن لو داروا بالهم عليه ما بنوصل لهالمواصيل. أكيد طاهر رح يلاقي، ادعي له. إن شاء الله. يا ترى معقول مراد راح ورا نظر؟ ولي معقولة مراد يعمل هيك؟ لا ما بتوقع، ما رح يساوي هيك. أهم شيء إنه يكون بخير، دخيلك لا تضره يا ربي. مصطفى وينه هلأ؟ من شوي قال لي طالع ينام بالغرفة. أنا بعرفه منيح، بيكون جانن هلأ على أخوه. المصاري اللي انسرقوا مانن محرزين.
كان ضروري يساوي هيك. قال شو اللي زعله؟ لأنه ما صحي ومسك الحرامي لما فات. منيح اللي ضل نايم، لو كان صحيان وإجا الحرامي عمل له شي لا سمح الله، يعني هيك كان أحسن؟ بعيد الشر عنه. شكرا لكم. المهم انبسطتوا، هذا اللي بيهم. أنا بتمنى نرجع نعيد هالشي مرة تانية بأقرب وقت، طبعا لما طارق يجي. تصبحوا على خير. تلاقوا الخير. الله معكم. إذنك معك. تصبحي على خير تركان خانم. تلاقي الخير. وقفون مرجانة بنتي. تصبح على خير. تلاقي الخير. تصبحي على خير. حضرتكن ما رح تمشوا؟ من الشغل ما عم يكون عنا وقت فاضي نقضي لحالنا جميل. صحت لنا فرصة بهالعمر، وهي بنتنا راحت على البيت، منقعد أنا ومرتي لحالنا شوي. ما هيك حياتي؟ أكيد. يلا لكم بالإذن منك. مع السلامة. مالك وين راحت؟ قلت لك تعبانة. تعبانة ما؟ إيه. تعي. كتير معصبة مني ما؟ لا، بلا مبينة معصبة. والله ليش لهالصيف؟ تركتيني هون ورحتي على مدرسة داخلية وجامعة ومدري شو، وعشتي حياتك، وأنا ضليت هون لحالي. الوجع اللي كان لازم يكون من نصيبك طلع براسي. كل البشاعة اللي هون أنا عشتها لحالي. وأنتي شو عملتي؟ تجينا ضيفة بعطلة الربيع وبتقضي أغلب وقتك عند بيت ستك. تفضلي قوليلي ليش لهالصب منك؟ ملك. شو بها ملك؟ شو بدك؟ حاجة تقليلي ملك، مليت. بتعرفي اني صرت بكرهه لاسم ملك. ما عشت ابدا معناته. انتي ما بتعرفي شي. شو اللي ما بعرفه؟ شو هو اللي ما بعرفه؟ خلص انسي. ملك. نيلوفر، أنا من ساعة شو قلت؟ غريبة، قبل ساعة شو قلت لك؟ نسيتي كلامي بسرعة؟ قلت لك ما تحاولي تخدعيني لأنه هذا الشيء رح يزعجني كتير. جينجو ليك صدقني. جينجو، بدك يعني صدقك؟ أنا سألتك سؤال، شو قلت لك؟ مو قلت لك لا تخدعيني؟ مو قلت لك؟ قلت لك ما؟ فرجيني وشك، لفي لعندي، فرجيني. يلا روحي غسلي وشك بسرعة. عم اقول لك غسلي وشك، يلا بسرعة. تمام، لا تبكي. حاجة بيكي بكفي. ما بدي بكي كتير، خلصينا. يلا اطلعي، يلا امشي.
خلص قلت لك حاج تبكي. امسكي لشوف. ما بدي اياك تفتحي تمك بحرف. تعي. خلص بس. تمام خلصنا هيك. بكفي. بدي اعرف وين المدير. بدي الشخص المسؤول. خير يا بيك. روحوا ناديلي للمسؤول بسرعة. ليك شو صار بمرتي؟ تطلع على الحالة اللي هي فيها. حياتي انت منيحة؟ هلا بوقف الدم لا تخافي. حبيبتي ارفعي راسك لفوق. ايه خير يا بيك، شو في؟ ما انك شايف؟ شوف مرتي شو صار فيها. شيل ايدك لا تقرب عليها. ليك هالمنظر. معقول هيك؟ طلع. ارضية الحمام كلها مي. مرتي زحطت ووقعت. انا رح دفعكم تمن هالشي. لا تواخذنا يا بيك، مدام انت منيحة. شيل ايدك عن مرتي. شو قلت لك؟ اكيد رح تكون منيحة، بس صدقوني ما رح يحصل لكم خير، وطبعا رح حاسبكم. يا روحي حياتي يا حبيبة قلبي، سلامة قلبك. تعالي معي تعالي. ألف الحمد لله على سلامتك حبيبتي. والله ما بعرف. لك شلون صار معك هيك وزحطتي؟ ناديله شو هالعالم هي؟ ماشي استاذ حاضر. نفس. صباح الخير. صباح الخير. شوفي. ولا شي. نفس شوفي. يعني مو شي مهم عادي. طالما قلتي هيك معناتها في شي. شو اللي صاير؟ يلا قولي. طاهر ما تتضايق بسرعة شبك. نفس. طيب في نزيف شوي بس ما كتير. لك انت شو عم تقولي؟ نفس يعني صاير معك نزيف ولو ما ألحيت عليكي ما بتقولي لي ما؟ لأنك بتخاف وبتتوتر فما بقى استرجي احكي شي بنوب. كيف ما تحكي شي بنوب نفس؟ بيتخبى هيك موضوع؟ هو الحق علي لأني ما خبرتك من الأول. طاهر شو بتقصد؟ إذا نفس حبلت شي مرة فبيكون احتمال كبير إنه الولد ونفس يموتوا. ولو في عنده هيك حالة مرضية برأيك ما كان راح لعند دكتور لحتى يتعالج؟ استني لقلك. طاهر شو الموضوع؟ كنت بدي فرجيكي هذا الشي من قبل، قلت بفرجيكي اياه بس كنت ناطر صدق انه هي مجرد لعبة بشعة. طاهر شو قصدك؟ أنا لهلأ ما فهمت شي من اللي عم تقوله. نفس اسمعي، متأكد هي لعبة وسخة من فيدات الواطي، بس كلامك هلأ رجع خوفني. قلت فيدات؟ طاهر فيدات مات، ليش عم تحكي عنه؟ ما خلصنا بقى؟ مزبوط، الوسخ مات، بس مو بتضلي مستغربة؟ ليش بضل خايف وبدي اياكي تعملي ايكو عند الدكتورة؟ هلأ رح تشوفي السبب. طاهر شو اللي عم تقوله؟ ليش شو بدك توصل؟ ما عم افهم، مشان الله قلي شو القصة. مرحبا طاهر، شو ما اشتقت لي؟ واثق انك اشتقت لي. وقت تكون عم بتشوف هذا الفيديو معناتها انا رح اكون ميت. يا ترى مين قتله لفيدات؟ ها؟ مين؟ عم بحكي معك انت بهالموضوع لاني بعرف انك اكيد رح تفهمني، ولاني بصراحة اذا متت بحادث سيارة او مثلا قاعد واجتني جلطة او اذا وقعت من شي مكان، يعني بصراحة خايف يكون موتي بطريقة من هدول طاهر، لانه اكيد لو متت بهيك شي رح موت فوقها من التعصيب.
ايه طبعا قلت له. ايه شو عم يساوي هالولد؟ ما مشكلة، كل شي بيزبط. وقف! كل الأمور شو عم تساوي؟ لك الحقوا يلا! صباح الخير. فيني فوت لعندكم؟ أهلك ما فاقوا للسيد؟ ما عم يردوا علي. طاهر، نفس. طاهر، نفس. شو بن هدول؟ ليكو أنا رح أفتح الباب. رح أفتح إيه؟ خلص ما تضلك راكد. ما قدرت الحقه للتافه. كان حامل بإيده سكين. ايه معناتها انت هلأ انقذت لي حياتي، ما؟ وانا ما بحب ضل مديون لحدا، خاصة اللي بينقذوا حياتي. شو اسمك انت؟ اسمي مراد أخي. أنا مراد. مراد. ايه وانت اكيد في عندك كنية. كاليلي. مراد كاليلي. مراد كاليلي. فداد! فداد بنتي ما ماتت! فداد! طاهر كتير مرعوبة، بركي حكيه صح. يعني ابننا. ما بدي اياك تخافي ابدا. انت وابننا ما فيكن شي بنوب، واجينا لهون لحتى نثبت هالشي. لو مو شاكك انه في شي ما بتقلي. انا ما كنت بدي خوفك فما حكيت. بعد كل اللي صار من جيلان للحكي اللي قلك يا فكرات، وبالرغم من كل التحاليل اللي عملتها، ليش قلت لي؟ لأنه ما أنك مصدق. ما أنك مصدق. يلا يا الله دخيل اسمك، ما بستاهل اللي عم يصير فيني. يا رب ارحمنا برحمتك، ابننا اللي ببطني وحبيبي طاهر وأنا ويد. دخيلك يا رب تحمينا.
مصطفى مصطفى. شوفي شو اللي صار؟ ليكون اجا مراد عسية. لا والله مراد ما اجا. استعجل يلا اصحى. ولك شوفي يا مرة من عند هالصبح. طاهر ونفس مو هون. كيف مو هون؟ يعني مو هون بس مو هون كمان ما بعرف كيف يعني. شبك مصطفى مو هون بدها شرح. شو عامل لك انا يا ربي لحتى بليتني بهيك مرة؟ مصطفى هلا مو وقت هالحكي. اهم شي هلا نعرف وينهم لانه هن بالعاده ما بيطلعوا ليقولوا نحن رايحين. طيب وهلا انا شو عرفني وينهم؟ خلاص اتصلي فيهم. اتصلت بالاثنين بس ما ردوا علي. كيف يعني ما ردوا عليكي؟ لك مصطفى شبك عم تسأل اسئله معروف جوابها؟ ما بتعرف شو يعني ما ردوا علي؟ لك حاج تبهدلي فيني من عند الصبح، شبكي ناطرتيني على غلطة. لا مو ناطرتك بس متوتره وخايفه ليكون صاير شي مو منيح مع نفس واخذها وطلع. لك مو معقول شبك يا اسيه، شو نسيتي انه عايشين بنفس البيت ولو صار شي معك كنا سمعنا صوت على الاقل. لكن يا ترى وينهم؟ ما بعرف شي ابدا، المهم مالون عندي. كل شي طبيعي فيكن تطمنوا. ليكم مبين عم تشوفوه مو هيك؟ هذا الكيس الحملة اللي حكيت لكم عنه، وبعد كم اسبوع منشوف الجنين بشكل اوضح. وما رح قلك غير طمني لانه الامور ممتازة. انت متأكدة؟ ايه اكيد استاذ. يعني واثقة انه ما في شي ماله منيح؟ ما بعرف كيف بدي اقنع حضرتك انه كل شي منيح، بس انا متأكدة. عم استناكم برا. شو ما بدك تقولي شي لابننا؟ طاهر ونفس مو هون. لوين راحوا بهالوقت؟ اشرب عصير. ما بعرف، اتصلت فيهم كتير وما ردوا على الموبايل. الله يسترنا. أبصر. يلا خلصوا فطوركم بسرعة لشوف. يلا يلا فاتح انت وصل الأولاد على المدرسة. ماشي حبيبي؟ ماشي مرد أخي. ايه مراد اتصل فيك وخبرك وين هو شي؟ لا والله ما اتصل. استغفر الله، بدي افهم وين راح الشاب وليش الكل هيك عم يختفوا؟ بشو زبة الجبل شوفوا. ان شاء الله يكون هنيك حماتي يا رب، ان شاء الله يكون. وشو مشان اخواته الكبار المفروض ما يتركوا مكان هون بالبلد الا ويدوروا فيه ليلاقوه. يا حماتي دوروا بكل مكان بس هن ما لقوا. ايه وشو رح يعملوا؟ يسحبوا ايدهم من الموضوع ويقولوا ما لقينا الولد؟ الو نعم. الو طاهر وينكم انتو؟ شغلتوا لنا بالنا. اخي نحن بالمشفى. انتو بالمشفى؟ ليش شو في؟ خير لا تخاف خير، ما في مشاكل نشكر الله. صورنا ايكم. ايه تمام الحمد لله. طاهر قل لي مصطفى. ليك مراد اتصل فيك شي؟ قلت ما رح يتصل فيني بس يمكن يتصل فيك. لا اخي ما اتصل ابدا. اسمعني، بعد شوية برجع نفس وبلحق على الشغل وبنطلع مندور عليه. طيب اخي طيب يلا باي. قال لك شي ليش راحوا على المشفى؟ راحوا يعملوا له ايكو لنفس وبعد شوي راجعين على البيت. نشكر الله. اللي فاتح معقول ما دق لك اخوك لهلا؟ طلع فيني ولك، اذا بدرى انك بتعرف محله وما خبرتني بدي ندمك، عم تفهم؟ والله يا اخي ما بعرف، بس بدي افهم يا ترى لوين راح. تفضل. ايه والله اهلين بالقبضاي. مراد كليلي صح؟
الحياة بتفاجئنا على طول. امبارح تعرفت على اخواتك، ولو انه لقائي فيهم ما كان لطيف ابدا، بس عادي، انا ما بحط براسي هالتفاهات هي. بالشغل بتصير هيك قصص بالعادي، انسى. شو كنت عم تساوي هونيك؟ يعني بقصد من وش الصبح. بدون ما أحس غفلت. هونيك بالمينا؟ معناتها ليلتك ما كانت سهلة أبدا، وشكلك ما كنت حابب ترجع على البيت. طبعا فيك ما تحكي لي، هذا الشي بخصك. مو هيك، الموضوع مو مثل ما أنت مفكر، بس يعني صار سوء تفاهم مو أكتر. ورجعتيني انتبهي على مهلك. يعني متخانق مع أخواتك؟ مراد، بدي أحكي معك بصراحة وبدون لف ودوران. كل عيلة بيصير فيها مشاكل بين الإخوات، عادي ابني، ما تاكل هم، بتصير بأرقى العائلات. انت قوي كتير وقبضاي وبينشد فيك الظهر، وأنا بحاجة لشاب قوي وقبضاي مثلك. رو، لا تجاوبني فورا، مو مطلوب منك جواب. رو، بالأول أعطيني فرصة لردلك الدين وبعدين بنحكي بالشغل. عمي، أنت مالك مديون إلي بنوب. ابني ليك، هلأ بدي منك تروح على الأوتيل وترتاح وتحاول ترجع لوعيك مشان تعرف تفكر منيح. ما في مخلوق قدي أنا بيعرف قديش صعبة وقديش بتزل النومي بالشوارع. حجزوا له سويت مرتب بالأوتيل، مفهوم؟ هالشاب ضيف الخاص بتهتموا فيه كتير، وبدي منك تفهم هذا الشي لكل الشباب اللي هنيك. أنا بأمرك يا بيك. ما في لزوم عمي، عن جد ما في لزوم. برافو، عم تذكرني بأيام شبابي كنت مثلك هيك. برافو عليك، أنا بهنيك. مثلك كنت هيك بالضبط، ما بطلب مساعدة مخلوق لو بدي موت من الجوع. اسمع لقلك، روح ارتاح هلأ وبعدين بنكمل حديثنا، تمام؟ تفضل مراد بيك. بكفي. أنا قلت لك من الأول إنه الكاليلية بيعملوا مشاكل. دخلك هالإخوة الاثنين أبوهم عايش ولا متوفي؟ والله هدول أبوهم ميت من زمان، وهن 4 أخوة مو 2، مصطفى وطاهر، وفي عندهم توأم صغار، مراد وفاتح. مراد وفاتح هدول اللي ليش ما شاركوا بالاجتماع معنا؟ بيعتبرون صغار على الشغل، لهيك ما بيدخلون بهيك أمور. وعلى حد علمي مصطفى ما بيشيل العصاية من على ظهره أبدا. هاد إذا عصب ما عاد بيشوف قدامه، هو كبير، بس يعني طاهر كلمته اللي بتمشي. أقوى سلاح ممكن أحمله بإيدي هو شاب راسه كبير بس في مين كاسر له كرامته. نفاس، بعتذر منك. ليش؟ كنت بعرف انه هي كذبة من كذبات فيدات، ومع هيك قلت لك وخليتك تتوتري، بس ما كان لازم اقول لك ابدا. لا تلوم حالك إذا بتريد، المهم مرقت على خير. تعرف عندي شعور إنه كل شي جاي رح يكون حلو كتير. وأنا كمان، وإن شاء الله ما يخجلنا. ايه بس لسه في موضوع مخوفني كتير. خير؟ إذا بتضلي عم تاكلي حتسمني. طاهر، تعرف إنه هالكلمة بتوترني أكتر من اللي قلته عن فيدات. لو تعرفي قديش ارتحت بعد ما قلت لك، كأنه جبل ونزاع عن صدري. ما بتعرفي قديش تعذبت،
كل الوقت عم اسأل حالي شو لو كان هالحكي صح. طيب حبيبي خلصنا هلأ، برأيي تنسى وما تشغل بالك. لا تخافي علي، مشي الحال. أنا بكون منيح طول ما أنت منيحة. أنا منيحة ومنيحة كتير، الفضل إلك أكيد. اهتمامك فيني خلى كل جروحي تطيب وتشفى، وصار عندي ذكريات حلوة كتير كمان. تفضلي معناها كل الطرقات إلك قبطان نفس. أنا كنت مضيعة طريقي بس أنت دليتني عليه. نفس بتقبلي تتزوجيني؟ مع أنه كنا متجوزين لما تقدمت لي للزواج، بس كملت النقص اللي عندي. بوعدك خليكي أميرة كل حياتك، وأقدم لك عمري كله، لأنك أجمل شي بعمري. سحبتني من إيدي وطالعتني من العتمة اللي كنت خايفة منها وضايعة فيها، ولحتى ما يضل ناقصني شي أبداً اجيت وطلبت إيدي مع أني كنت مرتك. بالوقت اللي اسمي ما كان مكتوب بمكان، كتبت أسماءنا الثلاثة بنفس المكان. وقفت جنبي ودعمتني لأوصل لمحلات ما كنت أحلم فيها أصلا. هلا افتحوا أذانيكم واسمعوني منيح، واللي مو حابب منكم يسمعني بتكون مشكلته مو مشكلتي، والحاضر منكم يعلم الغايب، مفهوم؟ بدي امسك هي الإيد على طول بإذن الله، ما بتركها لموت. الكل عم يفهم؟ مرة قلتها وهلا عم برجع أقولها، بالميدان والسوق. ارفعي راسك نفس كاليلي، ارفعي عم قول، طلعي بنص عيونهم لهالعالم. أيوة هيك، خلي راسك مرفوع. انت نفس كاليلي لازم الكل يعرفوا. علمتني امشي وراسي مرفوع، وشفت حالك فيني، علمتني اوثق بحالي. هلأ ما بضحك كرماليت، بضحك من جواتي. الفضل إلك انت. انا وييت كنا عايشين بدنيا خاصة، ومن خيالنا اجيت ودخلت عليها. احلامنا تحققت عايدك. مو بس هيك، حققت الشغلات اللي ما كنا نتجرأ نحلم فيها. انت رحمتنا من العذاب، داويت جروحنا وكملت نواقصنا. نفس، على فكرة أنت صرتي مرتي من هديك اللحظة اللي فتحت فيها الصندوق. ألف الحمد لله. أكيد الحمد لله. قلبي طاهر، شو عم تعمل ليك؟ العالم كيف عم يطلعوا؟ ليش؟ شو فيها؟ أنت مرتي وأنا حر. ييت بلم، يلا بلا ما تتأخروا على مدرستكم. يلا انت وياه. ايه مرت عمي آسية؟ قول يا روح مرت عمك. حلوين شعراتي؟ إله ساعة من مشط شعراته، شو دخلك انت يا؟ حلوين ولا لا؟ حلوين طبعا، بس شو هالشياكة كلها لمين هي؟ عشان معلمتها الجديدة لأنه. يا الله شو هالحكي هاد؟ لا ييت بوس ايدك، ما تبلش بالحب من هلا، اصحك تفكر تجيب لنا كنة. لك شو بكون؟ يلا يا أولاد امشوا خلصوني، بسببكم رح أتأخر على مصطفى، ووقتها أنا باكل هوا أكيد. مو بس شعراتك، كلك على بعضك حلو. يلا لشوف، يلا رح تتأخر وفاتح، خذهم بقى دخيل اسمك. يا ربي والله رح موت من الضحك أنا. شو هالفصعون هاد؟ قال حلوين شعراتي مرت عمي.
سوق على مهلك فاتح، ما تضرب فرامات كتير. أهلين، تفضلوا. آسيا كاليلي المحترمة معكم على الخط. آسيا المحترمة، ممكن تعطيني من وقتك؟ ممكن، مع إني مشغولة كتير، بس رح أعطيكي. هذا إذا عرفت وينك نفس خانم. ليش أنتي ما بتعرفي إنه كنا بالمشفى؟ طاهر خبر مصطفى وتوقعت يكون هو خبرك. والله أنا ما بيهمني شو بيحكوا طاهر ومصطفى نفس، أصلا مصطفى حمل حاله وراح على الشركة، بس انشغل بالي عليكي. خبريني من الأول. طيب معناته شوفي، رح خبرك. عملنا صورة إيكو وكل الأمور منيحة. ييتو بلم راحوا على المدرسة؟ ايه طيب منيح، ألف حمد وشكر. ييتو بلم راحوا على المدرسة، هلا أخذهم فاتح. لك بس لو شفتي ابنك كيف لابس ومتلبس ومشط شعراته ومعبي حاله عطر ومتشيك على الآخر، وهالشعرات ما بعرف كيف مغير لون التسريحة. مو طلع عشقان معلمته هالفصعون ابنك. بلم هي اللي قالت لي. عن جد هالحكي؟ ما عم صدق. انتوا جايين على البيت ولا شو؟ ايه طبعا جايين على البيت. طيب ماشي، سلمي لي على جوزك. ايه بيوصل. قال سلمي على جوزك. الله يسلمك ويسلمها. شوفي، ييت حابب معلمته. لا عن جد هالحكي؟ لتكون هاي المعلمة اللي قال المدير انه جاي جديد. بس نحن مو كان عندنا كنا شو كان اسمها؟ أوزجي. شو صار فيها؟ بيجوز يكون نسيها هلا. شو هالصبي طلع بيغير بسرعة، ما شاء الله طالع لأبوه. عفوا شو؟ نفس، كنت ولد. الطبع ما بيتغير، بعرف منيح. طيب خلينا نقوم بقى، ما بدي ضل قاعدة على السفرة أكتر مشان ما ضل آكل وأسمن. أخوك مصطفى راح على الشغل، قوم على شغلك. ايه قايم رح وصلك، وبعدين المفروض أنا ومصطفى نروح ندور على أخي مراد. أوف. هو امبارح ما رجع على البيت، وين بيكون نام يا ترى؟ لك قلت لمصطفى 1000 مرة لا تجور بالبهادل على أخوك مراد، لأنه دمه حامي وما بيتحمل. لا، ومن غير شي لسه هو ما طلع من قصة نظر. يا ريت لو طول باله عليه شوي هالمرة. يا ريت، بس رح تنحل إن شاء الله، ما بتطول. الحساب إذا بتريد. أيوة. أنا صرت تحت. مين أنت؟ جينجو، عم استناك. سنية، يلا جاية، ما بدي عياط. تفضلي خالتي. اوه، انتي حنيفة ما هيك؟ ايه انا. لك آسية كتير سمنانة، من شو؟ اكيد عم تاكلي وتنامي، صح؟ سنية وينها؟ ليك قاعدة جوا. خدي عليكي، يلا. حماتي شوفي مين اجى لعنا. يو، لك انت من وين طلعتي حنيفة؟ من المكان اللي طلعتي منه. شو هالوقاحة؟ تعبت كتير لحتى وصلت. لك العمى كأنه حنيفة كبرت بالعمر. والله كنت أقطع جبال من دون ما واقف لحظة. هلأ بينقطع نفسي أول ما بطلع من بيتي.
وصار معي روماتيزم كمان. انت شو معك سنية؟ ولا شيء الحمد لله. يعني بعد ما جبتي اخرته لجوزك ما تجوزتي، ما هيك؟ اولادك ما قبلوا تتجوزي؟ لا اكيد ما حدا اجا وطلب ايدك، بيخافوا. ليكي انت شكلك مخرفة وعقلك ضايع منك. جنك والله المسكينة. ايه، وعلى سيرة الاولاد سنية، انا تذكرت موضوع. طاهر وينه هلا؟ بتعرفوا اني قوصته؟ ايه منعرف شو ساويتي. صحيح، دقيقة. شوفي هاد، شوفوا هذا احسن دبس بالدنيا، في بقلبه كستنة وكركم وزنجبيل. لا طاهر ابقوا طعموه اياه على معدة فاضية، معلقة كبيرة منه. اما هاد عسل ملكي خالص. هيك سنية. طاهر الله يخليه لما شاف حفيدتي حبة كتير وطار عقله. لا تألفي كلام عن ابني. خالتي حنيفة؟ نعم. طاهر تزوج. من مين؟ من نفس. نفس مين بتكون؟ خلص خلوني احكي انا. حماتي لا تناقشيها. خالتي حنيفة، بالنسبة لطاهر ما عم نفكر نزوجه هلا، لسه عنده دراسة لأنه. والله ما كنت بعرف. شو عم يدرس؟ شو بيعرفني؟ عم يدرس. ايه، شو المشكلة؟ هازان ما رح تمنعه انه يدرس. سنية فتت على بيتك وصرت ضيفتك، على الأقل قدمي لي كاسة شاي مو حلوة بحقك. إذا ما عندكم مو مشكلة. بلا فيه. آسية بسرعة صبي لها كاسة شاي وجيبيها لهون فورا، يلا. آسية تعي لعندي، تعي شوفي شو بدي أعطيكي. تعي لك تعي، شبكي قربي. ها خدي كلي هدول. لك شو هذا بندق؟ ما بقدر أكله أنا. لما باكل وحدة منها بتفوت وبتعلق بين أسناني، بتضايقني كتير. مشان هيك أنا صرت دايما وزعون. تاخدي كم وحدة مني سنية؟ لا يسلموا ما بدي. كمان البندق بيضايقك؟ لك ليش بده يضايقني؟ بقصد أسنانك. مركبة طقم أسنان مثلي؟ افتحي تمك لشوف. انت بتعرفي إذا بفتحوا لتمي هلا وقت رح ورجيكي نيابي مو اسناني يا خانم. طيب مو أنا طلبت هالشي منك؟ تعي خلصيني. لك ها مركبة طقم أسنان، حتى عامل لك يا الدكتور مثل بلاط الحمام تماما. قديش كلفوكي؟ احكي. طقمي مكلفني كثير والله. بتعرفي بحق هالسنان ومن كتر نوعهم مو غالي، أنا كنت جبت 4 دنومات بحقهم. مترين بكفوكي لشو 4؟ سنية وين كاسة الشاي دخلك؟ آسية جيبي كاسة هالشاي، عجلي دخيلك. ايه شوفي شبكن جبناها. تفضلي صحة وعوافي. لك يسلموا يا بنتي الحلوة. رح اختنق، ما بعرف شو صار لي.